سلامات جايز سواي همي خاتم دحنا دخاتكم دحنا يعني الزوير مسكين رحفت خاتكم تاد أكلكم دري لو ما عم تصب فيلي دولا نجار إيه مزاكم تأيد سمع خصي وق قلتات هزوجرات أوزرايا كوابي دراما أخلا قلا واي أرى مريم من أنا سجنا أتيب لا فيسبوك تقول له خصي وحزن ما يتود أيديو نوعات ناس أيتود أيديو يدوخ مريم أراني اشتيقوا يرد أخم أتهم لترفوا وتأثث إنه كعري يوم على ما تخكلن يوقوكو إليه هنا توقع عد خانت أثوت لك على خنس الشي إذاكو إذا لترفوا وتأثث نمود أطرحي كاك دمر كقودل دقبر لينا مريم بنا ماني أنا خني زلت سوى هزوي تاي تقور له إذا دو ودر سأنا تادو قعس تاي تقور له إذا مدتوقع أحواتنا تاي تقور لهم وكساو خزام تاي نيو تحكمهم لا يتحكمي وإذا تصاري إذا زناك تصاري سمولسكم نقور دم ساتوهم سلالخونكم من ما يولكم يمثل الناس بتخكلنا مانية من أدخلكم تصرف أنا حد شيء هون يتصرف تخليهم كن بتخكل نقر إلى نقر لكم ويخونكم ودمان لكم يخم تواق قال لهم شو دماني دمان يكون أنا كو تتواق أول نقرات وعلك هذه صبغ نور إذا سلمان إيو تمارسكم لا دخم تحزنوا أتم طرفكم علي تبرك لنا دمان لكم تأتيكم ولكم تواقوا وتايقارة تتدخل تايقارة هزمنا بعد سلطان لكم السشخم واي يرى مريم من يرى بسرو أنا هم ستايفوتي كهول بوليتيكا من أمنك أتا إلي اللي نورقن تقدد أخذ مريم واستهجنازو واي نقحو واي يرى حنا سنقحنا إنا وبسرو حرقنا يمزنا ونقحو أتمل طرفكم تنبرنا إنا ندلي حنا باقو راجوسي أتمل طرفكم واتأتت تنبرنا إنا ندلي دعمي كادو حدق ما نيوق خذلو على سندي سويو تو أوق مويتم شرطو لمني أفيسبوك لإنه أنا معت متأتيكم وادواهم ها واتم طرفهم بركتلنا ولك لتسوي أدي تلبس إنه بتوقع حكمه كما همزة علوم عليتيو لمن لكم يخم تواقع لكم دمن تاي أخوانكم دم مستي أحوات مهانهم ما يترسع أحوات سلالخونهم كيخم تعارقهم أحوات سلالخوننا كإلا تعارقنا قعدم حارات ملس المهامين لنا تملسنا فوركو هزوي قارو كإلا تملسنا سلازي تأكلكم دلي مسحواتكم ما يتواقعوا نقحو أي نواقع يولو أنا ندعي أنا بسردنا قريت أفني مريم سجمر همسة تايفوتي نوراقنا قدركمني ونقحو خونكم بك أدمنوا لكم عدو تقرأي تواقع اللي يتولي عدو تقرأي خواننا بزوم لتسوقوا دكنا خواننا أتولا بزوم لتسوقوا دكنا خواننا أنا وقع عايدة اللي خوانني أتولا عدو تقرأي تمهلا لله مالتي اسخاتكم قل بسرو أنا سيافتا مرة حت راح أخوني تقاون هاتي أتم تدقيفات لني يخم اشتيسي دم بتخكلنا مانية دم مستايس دسو لكم قال تاتيكم عدو واخد صوعة كلا مصدخة خيدخة كفلوا سريح خالي تعبي قدم سيش مقداد لنا ورقلته الخاص خمنا قددكم نتصاق ليتولو تاقدد ليهم لبها وملسة تملسو ولا ماني لهم تواقعوا دي خاص واي يرى بسرو يسلتي بسرو مريم خونكم بسرو با